سوزي الأردنية من فضيحة الشارع اللي وراه لترند عايزة أبقى بنت محمد رمضان، ومن القبض عليها و2 حبس وغرامة 300,000 جنيه للإمارات وقطر والسعودية. حبايب قلبي عاملين ايه؟ طبعا كله عارف ان انا في قطر. بص الورد التحفة ده. ومن المطرية والكحرطة لصاحبة هدى المفتي، ونفسي أمثل مع هيفا وهبي، مش خريجة تسويق ولا واخدة شهادات من لندن، بس الحظ اتفتح لها من أوسع أبوابه. تعال نشوف حكاية سوزي ونشوف وصلت النهاردة لفين. الحكاية بدأت بعد انتشار فيديو على فيسبوك لبنت اسمها سوزي، كانت في لايف وحصل ما بينها وبين أبوها خناقة، وكانت الخناقة على فلوس بياخدها منها واللي بتجيبها طبعا من اللايفات والداعمين. والفيديو حد سجله من اللايف على تيك توك ونشره على فيسبوك، وانتشر زي النار وقتها بسبب ان البنت رمت إفيه وشتمت أبوها اللي كان بيتكلم معاها وبيرد عليها ويقول لها الشارع اللي وراه. وده كان الإذن والباب اللي دخلت منه سوزي على الشهرة من أوسع أبوابها، واللي استفز جمهور كبير من محامين وأصحاب الفكر، والناس خافت على أولادها من اللي بيسمعوه ده، وبدأت القضايا تترفع عليها. ما هي الشهرة اللي بتيجي من الطريق ده آخرتها هتكون إيه؟ وبقى الجمهور ما بين مؤيد لسجنها وما بين تعاطف وشايفها ضحية، لكن كل ده كان في مصلحة سوزي. الريتش عالي والإنفلونسرز كلهم بقوا عايزينها تطلع معاهم عشان يمسكوا الترند، لحد ما اتقلبت الدنيا عليها واتحولت لجحيم. اتحكم عليها من محكمة المطرية بالسجن 2 وغرامة 300,000 وكفالة 100,000 جنيه، وخرجت مأمورية من الداخلية لترحيلها كمتهمة لسجن بدر، أو زي ما بيقولوا عليه مركز الإصلاح والتأهيل، عشان تقضي عقوبة التلفظ بألفاظ خارجة وخادشة للحياء واستغلال شقيقتها اللي من ذوي الاحتياجات لجذب المشاهدات وتحقيق الأرباح. لكن المحامي بتاعها قدر يقدم طعن على الحكم بعد ما قالت سوزي قدام المحكمة: أنا اندمجت في الفيديو غصب عني وما قصدتش أهين أبويا قدام الناس. وبعد بهدلتها وترحيلها للسجن، المحكمة خرجتها بكفالة 100,000 جنيه بتنازل من أبوها وباعتبار إنها ضحية صراعات أسرتها. لكن المفاجأة إن سوزي اللي مش أردنية واللي اسمها الحقيقي سوزي أيمن وساكنة في المطرية، واللي اتشهرت باسم سوزي الأردنية بسبب إن كتير من أهلها في الأردن وكانوا بيوعدوها إنهم هياخدوها معاهم، لكن محدش عبرها. بعد خروجها أبواب الشهرة والسوشيال ميديا اتفتحت لها من أوسع أبوابها، وبدأت البيوتي سنترز ومراكز التجميل تستغل شهرتها في الإعلانات. والله العظيم أنا ما عملت فيلر في خدودي دي وشفايفي دي طبيعية 100%، وحولوها من بنت عادية ومش راضية عن شكلها لبنت جذابة وشبه الانفلونسرز والمودلز اللي كانت بتشوفهم على السوشيال ميديا ونفسها تبقى زيهم. ده غير أصحابها اللي كلهم بقوا من الشيخ زايد ومدينتي والتجمع. شهرة سوزي ما وقفتش عند كده وبس، لكن الفنادق والمطاعم في الإمارات وقطر والسعودية بقوا يطلبوها تعمل دعاية للمكان. وكل ده كوم وحلقتها الأخيرة في العيد مع عبد العاطي في بودكاست مع كامل احترامي، واللي كانت ترند في العيد كوم تاني، واللي قالت سوزي فيها إنها نفسها تدخل عالم التمثيل وتمثل مع محمد رمضان وهيفا، وقالت إن ليها علاقات بفنانين كتير بس ما بتحبش تتكلم عنهم عشان تحافظ على صورتها. سوزي بنت بسيطة تلقائية ودمها خفيف، بتحب محمد رمضان، وبتقول أنا عايزة أعمل دور أبقى بنته المخطوفة بدل ما كل سنة بيجيب حد يتخطف منه. أنا عايزة أتخطف، يجيبوني من ملجأ ولا أي حاجة. ده غير علاقتها بهدى المفتي اللي قالت عنها هدى صاحبتي، يعني صحاب مش معرفة سطحية. سوزي عندها عدد متابعين على تيك توك فوق 2.7 مليون، وعلى انستجرام أكتر من 530,000، وكل فترة بتتصدر الترند، وده بيفتح لها باب شغل في الدعاية والإعلانات سواء جوه مصر أو بره مصر. وبرغم خفة دمها إلا إنها ما عندهاش أي قواعد أو بتلتزم بأي حاجة. شاركونا في التعليقات وقولوا لنا رأيكم، سوزي تستحق كل ده ومحتواها فعلا بيقدم حاجات ترفيهية بتحبوها وتتابعوها، ولا ده ترند وهيختفي الأيام الجاية لأنه كلام فاضي؟ أسرار كل يوم، لكل يوم لون، ولكل لون حكاية.